Tricot Alger، حتى انا خذيت tricot souvenir. اقسم بالله العلي العظيم، والله وقفوا معانا رجال، في رجال بالحق، الجزيرية بالحق، يقول لك رجال بالحق، راهم بالحق فرحوا بينا، يرحم والديهم. يدي التو يكلموا فينا، يتمنوا علينا. كنا نحن في Alger centre، زدنا ال train بالمباتة، روحنا. والله تعرفنا على برشا جزيرية، يرحم والديهم، بالحق فرحوا بينا، حتى الامن زاد فرحوا بينا بالحق، مش والله. ها اغزر، خذينا souvenir، ها ريت هذوما درناهم في Alger. ها والله حبيناها بلادكم برجولية، والله حبيناها حبيناها. تحفظوا عليها. نظافة، وشفت المتروات ولا الحق ما شاء الله ما شاء الله والله. وانا اليوم طلينا على قسنطينة، ها حتى قسنطينة والله ما شاء الله عليها. ان شاء الله. والله. غدوه نتعدى سطيف وبعد نروح سطيف. سطيف. ستاف. سطيف. سطيف أمريكا. سطيف. انا خويا ندورو في الجزائر، والله برجولية برجولية راهو بالحق التوانسي اللي ما مشيش للجزائر فاتو شطر عمري، والله اقسم بالله فاتك شطر عمري.